Dear viewers of Sada FM, you are live with us again, televising the second tour, medium tour here at the Marta Bas al-Assad Gymnasium in Damascus. So having finished the first tour, small tour, with the 5 winners, the first one Ghali Zaybak, the second Ahmed al-Masri, Talal Sulaiman got the 3rd place. As for the 4th, went to Jawad Nizam, and I believe the 5th for Mohammed al-Masri. Now, with this second tour of the first day, we have, of course, as you can see, ladies and gentlemen, different course design. And basically it's the same regulations of the previous one. However, we have different starts and ends. Let me just try to recap. So the length is basically 20 minutes. Basically time allowed is 45 seconds. As for the time limit is 90 seconds. As for the height, it goes for 120 centimeters. So ladies and gentlemen, now we are going through the medium tour, the second bit of the first day of السلام championship here at Damascus. So we are about to receive the first riders. Basically there are 15. The first one is Shamal Assad on bomba, the second Judi Nizam on Sindi, Muhammad Jubrani on Zazu, Muhammad Al-Bali on Captain V, the 5th Layth Al-Ali. As for the 6th, Ahmed Al-Masri on Carrera, the 7th Thair Al-Zain on Kasyasi. And as for the coming ones, basically the Ghali Zaybak, Mahmoud Al-Masri, Jawad Nizam, Aya Hamsho, Humam Shahab, Sham Al-Assad again, Judi Nizam for the 2nd appearance, and Muhammad Jubrani for the 3rd. Now, قبل ذلك نعرض وإياكم تقريرا نستعرض فيه آراء أبطال الجولة الأولى سمول تور كانوا أمام كاميرا صدى اف ام. إليكم ما قالوا. الفارس غالي الزيبق صاحب المركز الأول بفئة السمول تور من اليوم الأول، شو بتحكي لنا عن إنجازك وإذا في عندك مشاركات كمان بهاي البطولة؟ الحمد لله حققت المركز الأول بأول يوم بدورة السلام. إن شاء الله أيام الجاية والدورة يعني المباريات الجاية بعد الدورة أربح فيها الحمد لله المراكز الأولى. الحمد لله ربحت المركز الأول على فئة سمول تور. هلا عندي لسه خيلي عندي فرس تاني على فئة الميديوم تور، إن شاء الله أحسن أربح كمان على فئة الميديوم. الفارس أحمد المصري من نادي الشرطة اليوم صاحب المركز الثاني بفئة السمول تور باليوم الأول من بطولة السلام، شو بتحكي لنا عن إنجازك اليوم بالمركز الثاني؟ الحمد لله اليوم بلشت مباريات دوري السلام، هي بتصير كل سنة تقريبا. السنة الماضية صارت بعد انقطاع فترة، وهي السنة كمان رجعوا وعملوها مرة تانية. اليوم الأول بلشنا بفئة السمول تور 120 سنتيمتر. الحمد لله قدرنا انه نحقق المركز الثاني والمركز الخامس من نادي الشرطة. أنا حققت المركز الثاني، وإن شاء الله بالتوفيق لكل الفرسان اللي ما قدروا يربحوا اليوم يربحوا بالأيام الثانية، وإن شاء الله بنقدر نعمل شيء هلا بفئة الميديوم تور كمان.
الفارس محمود المصري صاحب المركز الخامس بفئة السمول تور باليوم الأول. شو بتحكي لنا عن مركزك وعن مشاركاتك بهي البطولة وأهمية البطولة للفرسان بشكل عام؟ بداية باسمي وباسم جميع فرسان نادي الشرطة الفروسية نتقدم بجزيل الشكر لكل من كان له اليد البيضاء في إقامة مثل هذه البطولات، فهي مفيدة لجميع الفرسان والمدربين. هي فرصة لكسب المهارة، خاصة بطولة مثل هذه البطولة تصنف على مستوى عالي، تزيد خبرة لدى الفرسان وأيضا المدربين مع خيولهم. كان لنا في هذه المباراة مشاركة عبر 3 فرسان: الفارس المقدم محمود المصري كابتن الفريق، والفارس شروق المصري، والفارس أحمد المصري. استطاع نادينا حتى الآن أن نحقق المركزين، المركز الثاني والمركز الخامس. فرساننا دائما موجودون في جميع مجالات أنشطة الفروسية، من قفز حواجز وسباق سريع، وهم أيضا يمثلون المنتخب الوطني السوري في فروسية التقاط الأوتاد. وكان لي بصفتي الشخصية مشاركة مؤخرا في بطولة العالم بإيران، حيث حققت المركز الرابع والمركز الرابع في الرماية من على صهوة الجواد. فارس محمد جبراني المشارك ببطولة السلام للفروسية، شو بتحكينا عن مشاركتك بشكل عام، أهمية هاي البطولة للفرسان السوريين؟ اهلا وسهلا فيكم. نحن دائما مسرورين بوجودكم صدى اف ام، عم تغطوا مبارياتنا ويعني عم يكون شيء على ستاندرد عالي وعالمي، فهذا شيء كثير منيح لرياضتنا، واهلا وسهلا فيكم دائما بكل الاوقات. نحن هلا بدوري السلام، مباراه رقم 1. دوري السلام بتالف من 5 مباريات، يعني على نظام دولي كامل، ولكن هي مباراه محليه بسبب يعني الظروف المحيطة. يعني فضل الاتحاد انه تكون مباريات وطنية، وهذا شيء دائما اي مباراة هي مكان للفروسية او للفارس او للحصان يتطور فيه. فهذا خطة من الاتحاد، موضوع على تطويرنا، تطوير خيولنا، تطوير فرسان اللي بندربهم. والحمد لله كبداية اليوم الكورسات كتير حلوة، عم بتكون كورسات مصممة من مصمم مسالك أجنبي اسمه إليو ليفل 3 ليفل 4 عفوا، هذا أعلى مستوى عالمي. عم بيقوم بنصب المسالك الأستاذ أحمد بيرام، وهو مصمم مسالك محلي، ويعني عنده خبرة كتير كبيرة، ومشكور جدا على كل الجهود اللي عم يقوم فيها. مباراة ماشية منيح والحمد لله كل الأمور تمام، وبنتشكركم مرة ثانية على وجودكم. إذا من جديد نحن معكم متابعونا، نحن معكم يا من تتابعون وتشاهدون. شاهدتم ماذا قال أبطال الجولة الماضية متابعينا مشاهدي الصفحة الرسمية لراديو صدى على موقع فيسبوك. هذه الصفحة تتفرد بنقل وقائع اليوم الأول، شأنه سيكون شأن جميع أيام هذه البطولة إلى أن تختتم في ديسمبر القادم. متابعينا نقلنا لكم مباراة واحدة من أصل 3 مزمع إقامتها والتنافس لحسابها في اليوم الأول من دورة السلام الدولية لفروسية قفز الحواجز. هي بطولة دولية عندما انطلقت عام 2019، ولكنها في هذه السنة لا يشارك بها فرسان أجانب من خارج سوريا، إلا أن النمط الدولي لها على صعيد القوانين وكل ما يتصل بالقوانين وما يؤدي إليها موجود ومحفوظ بكل معنى الكلمة. هذه البطولة أهلت الفارس أحمد حمشو من خلال جمع النقاط فيها إلى أولمبياد طوكيو 2020 الذي أجري في هذا العام 2021 بسبب وباء كورونا، الذي كان السبب كذلك في تأجيل النسخة الثانية من هذه المنافسات إلى هذا العام، بعد أن كان بطبيعة الحال ينبغي أن تقام في العام الماضي 2020. الدوري السوري للفروسية أسدل الستار عليه لفروسية قفز الحواجز طبعا هذه السنة، وبرعاية كريمة من السيدة منال الأسد الرئيس الفخري للاتحاد العربي السوري للفروسية. كان هناك إصرار من قيادة هذه الرياضة في سوريا والقائمين عليها على إقامة النسخة الثانية من بطولة ودورة السلام لفروسية قفز الحواجز. الجو هادئ حتى أنه إذا غرد عصفور بجوار المرمح فإننا نسمع تغريده، أنا وكذلك زميلي محمد عثمان الذي سيستمر برفقتي بالتعليق باللغة الإنجليزية على منافسات
هذا اليوم. شام الأسد ستكون أول من ينطلق ويدخل إلى المرمح الأولمبي هنا على ظهر بومبا للمنافسة لحساب فئة ميديوم تور في المرة الأولى على ظهر بومبا، وفي المرة الثانية كمنطلق رقم 13 على ظهر أوبسيلون. جودي نظام على ظهر سيندي، يليها محمد جبراني. زازو هو حصان الرهان، محمد بعلي مع كابتن في. أما هيوبر تشوف فيمتطيه ليث العلي. أحمد المصري سيكون مع كاريرا. كاسياس سيكون رفقة ثائر الزين. غالي زيبق بطل فئة سمول تور وبطل المنافسة الأولى في هذه الدورة كليا. غالي سيركب سيليستينا. محمود المصري مع فابان فان بيك، وجواد نظام مع كواكسي. جواد نظام كان رابعا لحساب سمول تور. تيراميسو سوف تمتطيه آيا حمشو. نحن توقونا لهؤلاء الأسماء الرائعين في عالم الفروسية السورية وعروضهم واستعراضاتهم ومشاركاتهم وتنافساتهم المحمومة التي تجري في أجواء كما أسلفت لكم دولية ورائعة جدا. همام شهاب مع فالنسيا. أوبسيلون قلت شام الأسد المنطلق رقم 13. أما رقم 14 فهي جودي نظام بعد أن كانت على ظهر سيندي في بداية التنافس لحساب ميديوم تور. ستكون على ظهر لوفو. محمد جبراني كينج أوف دايموندز سيكون الحصان الثاني لرهانته بعد زازو. استعرضت ما سيحصل، ننتظر ونعد اللحظات لكي يبدأ ما قلت لكم. إذن الأسماء هي شام الأسد، جودي نظام، محمد جبراني بمشاركتين، محمد بعلي وليث علي، أحمد المصري والزين، ثائر والزيبق، غالي والمصري محمود، وجواد نظام وآيا حمشو. همام شهاب هم المشاركون المختلفون في هذه المنافسة. So I believe the riders are really keen to be among us all in order to give the utmost for today's championship. So far we've covered the first one, and we're about to go through the second. We're all waiting for the first rider, Sham al-Assad, to appear at the arena. ماذا عن ارتفاع الحواجز محمد في هذه الفئة؟ It's 120 centimeters high. 120 سنتيمترا. ينبغي أن ترتفع فوقه القوائم الأربعة. تسمع يا بومبا ويا سيندي وكذلك زازو وكابتن في. هيوبر تشوف كاريرا كاسياس والبقية الكل ينبغي أن يرفع القوائم الأربعة فوق عوارض الحواجز التي يصل ارتفاعها إلى 120 سنتيمترا. المسلك يرتب، حبات الرمال تصطف بانتظار الخبب المنبعث من احتكاك القوائم بها. هادئ جدا الجو، ما لم تبح سحب الدماس بأسرارها، ما لم تفرغ جعبها المائية. Well, since we talked about the porkings of some horses, I basically got it from Mr. Bayram, the course designer assistant, saying that horses regularly refuse to do certain movements and jumps in order to protect themselves from pain and failure. So if a horse, for example, has previously felt pain while jumping, they may simply be refusing in order not to suffer from another injury, and this is something really natural among animals. Even the shapes of the obstacles can also add some difficulties to the horses, and they can experience discomfort when it comes to the coloring, the sudden sharp tight movement. So everything here tailors with other elements so that they can be the reason why. So I totally believe that this game is never just a matter of horse
a horse game, but it's rather horse rider horse game. تماما. So they must go, in harmony. Also, some researchers have found that horses also can smell human emotions while, riding a horse. For example, a horse may also feel discomfort simply because the rider himself or herself is not really comfortable. تماما. So it's a kind of interpretation of what's happening around. So I totally believe it's all about the harmony, the experience of riding a horse, and most importantly is the practice, which is, the practice of jumping over different kinds of obstacles, the herds. بتوضع العوارض وبالارتفاعات Most وبالألوان وكذلك. هذا كله ما ذكرته على لسان مازن بيرم، وهو من خبراء الفروسية في سوريا He's the وفي course حلب designer here. بالذات. هو كان مصمم مسلك في سابق المناسبات في هذا المرمح بالذات. مازن بيرم حل ضيفا مسبقا على إذاعتنا في مناسبة مماثلة، لذلك هذا كل ما ذكرته يتمحور حول عدم تكرار ما حصل مع محمد عجان، وكذلك التنافس يكون بين الجياد وبين راكبيها، وليس فقط بين الجياد والجياد، ولا فقط بين الفرسان والفرسان. أنت هنا عندما تقيم منافسة فهي رباعية الأركان، هي راكب وجواد وراكب آخر وجواد آخر، والمنافسة محمومة والبطولة دولية والمنافسة تستحق. والمركز الأول الذي خبر طعمه غالي الزيبق يستحق كل ما ذكرت وكل ما أسلفت. ويلها من بطولة متعبة محمد، يلها من بطولة، من رياضة كليا كذلك الفروسية ذات مترتبات متشعبة. طبيب بيطري يشرف باستمرار، ونصب مسلك مختلف عن مصمم المسلك، وكذلك ارتفاعات الحواجز تكون مدروسة بعناية، ألوانها، طريقة توضعها. شاهد معي الحاجز هنا أمام ناظري بالتريكولور الأحمر والأزرق وكذلك الأبيض، بعد ذلك ملون بطريقة أخرى وعمودي وثنائي ومركب. ننتقل مع هذه الجولات ونوصف المزيد والمزيد من الحواجز. رائعة هذه الرياضة. لا أعتقد محمد أن كل هذا ابتكر مرة واحدة في عالم الفروسية. أنا أؤمن بالتطور لهذه الرياضة. في يوم من الأيام لم يكن يتفاوت ارتفاع الحاجز، في يوم من الأيام كل ثقة لم تكن الحواجز ملونة، في يوم من الأيام لم يكن الجميع يعنى بالأطباء البيطريين، وكانت الأمور تسير كيفما اتفق على صعيد تدريب الجياد. كانت الجياد أشد. أنت منحاز إلى الشظف في مثل هكذا رياضة أم منحاز إلى التنظيم الحالي محمد؟ أسألك. Well, I believe again it's a mixture of both because when we have our riders here إذا أنت performing. تؤمن بالمزاوجة بين النموذجين. Most definitely. Why? Because again, it's not a horse-to-horse relationship. No, here we have two souls playing together. So, for example, the riders are basically judged according to their performance and speed. So ability and speed, both of them work hand in hand. So speed, it has to deal with both the energy given to the horse as well as the riders himself. But when it comes to the ability, it must be about the experience, about their whether they are acquainted with the course or not, the obstacles themselves, the height, the striding system. Even, for example, we talked about the psychologicality of both the horses and also the riders. So if you asked me whether I believe more in the abilities of the rider and the horse, I definitely put it on the riders himself. Why? Because riders can control the horses. Although some of our views might say we could see some occurrences of porkings or sudden refusals of some horses. Well, again, it may or may not be the other interpretation of our horses being rather reluctant about taking this step to give flights or not, but I totally would put our riders there. تماما. هذا كله يعتمد على الخيال، هذا كله يعتمد على تراتبية الأوامر التي تأتي للفرس شيئا فشيئا. اقفز الآن، اهبط الآن، حط الآن، دع القوائم الأمامية الآن، واترك الخلفية إلى ما
يلي من ثوان من أجزاء من الثانية، هي لعبة ثواني. كذلك ينبغي إذن كما قال محمد المزاوجة بين التراقص الذي نشاهده الآن للجياد بين حين وحين على الموسيقى التي كذلك تكون مدروسة، الأنغام تكون صديقة لبيئة الجواد، صديقة لذهنية الجواد. أنا أؤمن بذهنية الجواد وبأنها مخلوقات شبه عاقلة، هي أشبه بالعاقلة محمد. من يحتك بهذه الرياضة يدرك ذلك جيدا. أنا أؤمن بالمزاوجة التي ذكرتها محمد بين نموذج الجواد المتراقص على الموسيقى والجواد الآخر الذي كان أيام امرئ القيس وما شابه يغتدي والطير في وكناتها، وأن يكون الجواد قيد الأوابد هيكلي. أين هذا الكلام الآن محمد؟ هذا ليس سباقا، هذا تراقص، هذه مشاهد استعراضية. فالجواد قابل للتطور الذهني، كان يركض في سالف الأيام ويسابق الزمن ويسابق الصحارى، ولعله كذلك رديف لسفينة الصحراء التي هي الجمل، والآن يستعرض، والآن تستخدم معه أحدث وأجمل وأروع وسائل، دعني أسميها الإقامة والتنظيف والسهر على مجمل ما يمكن أن يلزمه. The food given to the horses as well plays an important part. The food they are given also. I mean, their feeding system, you know, is of pivotal importance. But I'd also like to add something. Not any horse, I believe, can be brought up here on the arena in order to perform show jumping. I mean, show jumping and dressage to dance, you know, acoustically is, you know, the horse must be absolutely well chosen and well trained. Not to forget the food again, because it plays an important part. مختار بعناية. Yeah. مدرب كما ينبغي، مغذى كما ينبغي. Also, I believe the time spent between the rider and his horse or her horse, you know, is the key matter here. I totally believe the more we give time to anything, the more, you know, well response we'll get. It's just a matter of life rule. تماما، إنها حياة مشتركة يقضيها الخيال مع خيله. كم تمضي من الوقت في الاسطبلات أو ما تسمى البيوت للخيول، دعنا نسميها البيوت، عندما ترتقي المعاملة إلى هذا النسق. لعل جمعيات ومؤسسات الرفق بالحيوان محمد على مستوى العالم تتخذ من الفروسية مثالا، ليس فقط رفق، هو دعني أسميه اكتناف وشيء من الترف الذاتي للفرس. إذن كيف نحن نطالب بحقوق الحيوانات الأليفة وغير الأليفة وجمعيات الرفق بالحيوان، وهناك نوعية من الحيوانات بهذا المستوى من أقول الدلال. You're right. And by the way, in some cases we could witness here, we haven't seen it today, but I mean earlier, while covering the other championships here at Basel Assad gymnasium, we could see sometimes some horses could feel the pain of their riders. I mean, the moment, for example, a horse has just, for example, poked or pranced or did something, directly the result would be, you know, affected accordingly. So the rider would feel rather sad, or, you know, let's say, wouldn't have expected such kind of result to pop up. So the horse directly would feel, you know, the rider's pain as if he was telling him, I'm really sorry, I didn't really mean to put you down. يعتذر عما بدر منه من أخطاء عندما يخذل فارسه. إذن شيء من التغيير على لائحة البداية، هو ثائر زين على ظهر كاسياس، ثائر هاتم عند كات. ميديوم تور انطلقت سادتي. ثائر الزين تخطى الأول، هي أول 120 سنتيمترا يتخطاها ثائر وكاسياس. أمامكم الثانية. فالثالثة يا زين. رائع، أنت ثائر إلى حد الآن، سابر يا زين، سابر. رابع الحواجز ضمن المقبول والمعقول والاستعراضي.
5 ثم 6 بمقدار الارتفاع تماما، لا يبالغ كاسياس بالارتقاء. هذا 7، لا أخطاء، الزمن يقارب الدقيقة. 8 ممتاز، أنت زين إلى حد الآن، استمر كما أنت ثائر. خطأ واحد لتجاوز الزمن. للأنات أثمانها كذلك يزين. بكل تؤدة يقود كاسياس. سائر الزين أنهى ما عليه عند 38 ثانية 55 جزءا بالمئة. جودي نظام بعد ثائر الزين. ساندي بهذا اللون المتشح بالسواد، ليس السواد المظلم يا ساندي. لابد من التفاهم بين سيندي وجودي. جودي نظام بدأ العمل، حتى سيندي تأقلمت بشيء من الانفعالية والعصبية، تتخطى الثاني بأوامر من جودي نظام. لا أخطاء إلى حد الآن، ولكن حذاري من تجاوز الزمن. هذا هو الخطأ الأول الذي يحتسب 4 كما تعلمون. أسرع سيندي، أسرع سيندي. جيد ركوب جودي. الزمن الذي يؤخذ بالحسبان بدأ طبعا منذ 20 ثانية. سيندي تنظر إلى أرض المرمح كأنها تعبت، تود الجلوس. هيا جودي، قاومي هذه الظواهر. سيندي تختار التوقف. اختارت سيندي التوقف إذن. ما الذي حصل مع جودي نظام؟ في البداية وفي النهاية حرنة أخرى استبعدت جودي بقرار من سيندي. جودي نظام لها مشاركة ثانية على ظهر لوفو. So, ladies and gentlemen, now we've got Laith Al-Ali on Yupertushov, this chestnut horse. Such a very clear and fine horse indeed. Towards the first combined obstacle. As for the second, very good flight.
Well, so far the rider has to be absolutely careful going through clear jumps, simply because he's going to go through the 7th obstacle, which is a line. Only then they must trot against time. So far so clear. 40 seconds. Yes. Now Laith is directing the horse to perform better so that he can compete the other riders. A compound one, A and B. So far, so good. So this game is basically about both ability and speed. The first bit from 1 to 7 is about ability and the rest for speed. 31. Very clear performance, Laith. So far he's the top. محمد جبراني لم ينتظر ليس علي لكي يدخل إلى المرمح، بل دخل أثناء جولته كما تابعتم محمد جبراني على ظهر زازو. كان جبراني شارك كذلك مرتين في سمول تور ولم يحصد أيا من المراكز الخمس الأولى. تغير الحال، ليس كذلك محمد؟ جبراني على ظهري. So it could هذا الجواد زازو. Zazu could be the luck fetcher for today. لعله يكون محظوظا. برشاقة زازو مرة أخرى. الذيل يرتفع باتساق مع القوائم الأربعة. جل من خلق. ممتاز جبراني، ممتاز جبراني. 31 32 أجزاء من الثانية في الحقيقة. Milliseconds. Still Laith is the top. أحمد المصري Lovely is the weather now, it's getting cloudy. رائع. It reminds me of the English weather. تماما. هذا جو مدينة الضباب وعاصمة الضباب، كبرى المدن الأوروبية. Which is home to this sport. تماما، وهي منبت ومنشأ هذه الرياضة كما كانت منبتا ومنشأ لكرة القدم بالمناسبة. كرة القدم لا بأس. على ذكر لندن وبريطانيا أن نقول أن أول مباراة دولية لعبت فيها كانت بين إنجلترا واسكتلندا. Who won then? إنجلترا بطبيعة الحال محمد. يتابع أحمد المصري في أجواء غائمة ذهبت بالحديث إلى لندن. Yeah, indeed. أو الخطأ الأول مع بدء احتساب الزمن. طبعا حالة السقوط الأولى والأخطاء 4 كما هو معلوم. الزمن بدأ يعد. انسى الخطأ مصري، ليس أمامك سوى هذا. وقعت بخطأ آخر أحمد، لأنك لم تنسى الخطأ الأول كما كنت أتحدث.
مصري وكريرة. 38-84. So back to the previous top small tour champion غالي الزيبق, yet on Celestina. This great Lipizzaner horse. So Ghali must be persistent to keep the title on. Examining the course carefully in order to repeat the previous scenario, in order to get the top rank of this medium tour. Do you think he'll have the same ability and speed? لعله كذلك. لعله كذلك. الحفاظ على القمة أصعب من الوصول You're إليه. right. رغم اختلاف الفئات. غالي. And different horses as well. تماما. So he must be performing on another horse that wasn't Celestina. So now he's ماذا on عساك أن Celestina. تفعل على ظهر سيلستينا؟ أليكس كنت معه الأول. هل تندم على ترك أليكس حيث هو؟ أم أن الفارس الأفضل يبقى الفارس الأفضل بصرف النظر عن الجواد؟ It's a very fine horse. بالعموم سيلستينا كما ذكر محمد رائعة. A very ينبغي clever أن one. تكون أنثى بالاتساق مع اسمها، أليس I كذلك؟ bet so. So 3 obstacles left to finish. ممتاز. ممتاز إلى Well حد planned. الآن. إلى Flight. حد الآن ممتاز. غالي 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 غالي. 30 35 الزمن الأفضل يا زيبق. Well, he made it again. فعلها ثانية. It must be Ghali's best day today. رائع. هو نجم اليوم إلى He حد is. اللحظة. زيبق ممتاز. لا تقل أليكس، لا تقل سيلستينا. هو غالي هو غالي هو غالي. It must be Mahmoud al-Masri again. تماما. هو محمود المصري فارس نادي الشرطة، والد الفارسة كذلك شروق المصري. محمود المصري كان خامسا في سمول تور. And I totally believe he's absolutely determined to make it up in the top 5, if not the first. But again, Mahmoud, I should remind you that Ghali's record 30.35 is not a simple record to break. إطلاقا ليس من السهل كسر ما فعله غالي زيبق. عبء جديد يترتب على عاتق الفارس المقدم محمود المصري فارس نادي الشرطة على ظهر فابان فان بيك. I don't think it's difficult for him to do so because he's proved himself to be a brilliant rider in many different kinds and genre of equestrian championships. بدأ الزمن يعد. الحاجز الأول. هيا فان بيك. أسرع فان بيك. أسرع فان بيك، ولكن ليس على حساب التركيز. إذن 39-40 وجولة نظيفة.
همام شهاب. Valencia now taking the lead with Humam Shihab. Humam's big name has been carved here around the arena with his great achievements in show jumping in many different championships. We can see the presence of another horse and rider. So far, so clear. It's rather this tight lap. Okay, Humam, it's all about time, darling. You can make it. Now the compound one, A and B. Very nice horse, but again, it's bucking up. 2 obstacles left. 25 seconds so far. And lovely. Let's see, 31.17. Not bad indeed. ثالث أفضل زمن After 31 Laith and Ghali. 27. So, Shamal Assad, we've got to know her as a prudent rider, extremely decisive. She's examining the course before kicking off towards the first oxa now. It's worth mentioning that Shamal Assad was top ranked in many different outcomes of championships here, and for example in Syria and in many other international arenas. She's concentrating basically to give clear performance. She's within the allowed time. Very good landing. Now it's all about speed, Sham. And the compound one. Very prudent bay horse. Sprint, sprint, sprint. Yes. Perfect. So far, so good. She must be the top. 29.30. She's given an exorbitant performance. Great job. أعباء جديدة تترتب على القادم من المشاركين من المتنافسين، لأن فارسة من الطراز الأول أنهت مشاركتها في المرمح للتو 29.30 جزءا بالمئة من الثانية. أي عرض، أي استعراض، أي روعة، أي تفاهم مع بومبا. رائع هذا الركوب الذي أنهينا للتو مشاهدته. ممتاز الزمن وهو الأفضل.
المنافسة غالي، رائع ركوبك. 30 ثانية 35 جزءا، ولكن 29 ثانية 30 جزءا بالمئة من الثانية لشام الأسد على ظهر بومبا. In some cases we're talking about, milliseconds. It's not about seconds indeed. أجزاء من الثانية تحكم وتتحكم وتسيطر، لذلك التفاهم بين الجواد وراكبه يعد بيضة القبان في مثل هذه المسائل ومثل هذه الأمسيات. السلام الدولية لفروسية قفز الحواجز مستمرة والتغطية مستمرة. ننتظر المشارك القادم، لعلها آية حمشو مثلا أو جواد نظام على ظهر كواكسي. هو محمد جبراني بمشاركته الثانية على ظهر كينج اوف دايموندز. انظر إلى كينج اوف دايموندز محمد عثمان. Look at this nice irregular blaze on the forehead. تعددت مشاركات محمد جبراني. Yeah, this is the third. I believe الرابع the مرة، هي fourth, المرة الرابعة. for شارك today. مرتين Yeah. في الأولى ومرتين كذلك في الثانية. أتحدث عن سمول تور وبعد ذلك ميديوم تور التي نعيش أطوارها حاليا. جبراني هذه المرة كينج اوف دايموندز. الحاجز رقم 6، لا أخطاء ولا استعجال ولا تسرع. سيجيء وقت السرعة بكل تأكيد. ها هو وقت السرعة قد جاء. أسرع كينج، أسرع جبراني. الحاجز رقم 9 A و B. والآن نحو الحاجز قبل الأخير. الزمن صار صعبا. جبراني مع كينج اوف دايموندز. تمت المهمة. جولة نظيفة 39 79. Who might be the next then? لعله So, Aya Hamsho is participating with us for the first time in medium tour for today. حمشو تشارك هذه المرة للمرة الأولى في البطولة بانتظار مشاركة آية. تيراميسو. إذن بعد أقل من دقيقة سنكون مع آخر من يدخل إلى هذا المرمح من المتنافسين المختلفين لحساب ميديوم تور. أبطال السمول تور كانوا غالي الزيباق أحمد المصري، على التوالي أتحدث طلال سليمان جواد نظام وكذلك محمود المصري. الرابع والخامس جوائز مالية، أما الأول والثاني والثالث فكؤوس. هذه المرة غالي الزيباق والذي كان في المركز الأول في سمول تور سوف يكون في المركز الثاني إلى حد الآن. أعني أن الصدارة انتهت من حساباتك يا غالي. سيليستينا لن تكون الأولى لأن الأولى بومبا هي الأولى لأن على ظهرها شام الأسد. Now we need to hold our horses simply because Aya is never a simple rider as well, so she might turn the whole things on. أن تكون لقمة سائغة. Yeah, I know. آية حمشو لهذه المنافسات. That's تعلمون why. تماما من هي آية حمشو. رائعة هذه الفارسة، تركب ركوبا رائعا. لعل الحظ يقف في جانبها هذه الأمسية فيقف في جانبنا كذلك نحن عندما نشاهد استعراضا في غاية الروعة يليق بما سبق وقدمت في حياتها الرياضية آية.
all of the riders here participating are really, they've got names of gold. They've been champions in many different international and national championships all around the world. So we must be really proud of being with us here today and giving their best. There is something nice when you see such kind of, things take place here in Syria, especially while Syria is, facing this global war against. So قال محمد there's something عثمان really أن special about جميع this horse riding, المشاركين bringing all of them together. قال محمد عثمان أن جميع المشاركين في هذه المنافسة حفروا أسماءهم بحروف من ذهب محليا ودوليا في سابق البطولات، ومن الرائع أن نكون هنا لننقل منافساتهم جميعا ولا نفرق بين بطل وبطلة وبطلة أخرى وبطل آخر، رائعون جميعا حسب ما قال لتوه محمد. ممتاز أن تفخر سوريا بأمثالهم وبإنجازاتهم في ظل الحرب التي نعيشها وننتصر عليها قدما شيئا فشيئا يوما بعد يوم، ونثبت جدارتنا بالحياة. الحياة تليق بهذه المشاهد، الحياة تليق بهذه المنافسات، الحياة تليق بهذه الحالات التنافسية الرائعة وبلغة الثواني وأجزاء الثواني. ممتاز مشهد المرمح في مثل هكذا ساعة وفي مثل هكذا نوع من الطقس ونوع من المناخ الدولي، طقس على مستوى درجات الحرارة والبرودة والغيوم وتكاثفها، ومناخ هو دولي وبيئة دولية للتنافس. أي حمشو أين أنت؟ She's there. ستخرج الآن إذا شام الأسد. أي حمشو أجلت ربما مشاركتها إلى مناسبة لاحقة وإلى So Sham al-Assad now. فئة لاحقة. أي حمشو كانت من الأسماء المسجلة على لائحة المشاركين في هذه المنافسة. أين أنت آية تخبئ المفاجآت إلى قادم أيام البطولة. هذا يعدنا بأن قادم أيام البطولة سيكون رائعا، فأمامنا فرسان وفارسات رائعين لم نشاهدهم بعد، ولكن السؤال ماذا ستحقق شام الأسد في المشاركة الثانية إن كانت الأولى 29 و30 جزءا بالمئة. أوبسيلو وشام الأسد. So as you can see, ladies and gentlemen, Sham al-Assad on Opsilon de Maupris TSP, a female chestnut horse. So I bet Sham must be competing against her first record, the top rank of medium tour. Now the round against time hasn't started yet. It's just after she's jumped this combination. Upsilo, you can make it. So Sham is counting on this horse for this round in order to compete herself as top ranked. Back to the previous one. This is the one for the last, and then it's 43.61. Well, she's been, taken for granted to be the top. So Sham al-Assad is number one. Ghali al-Zayba goes second. So Muhammad Laith Ali and the fourth Humam. As for the fifth, Muhammad Jabrani. So the riders. محمد جبراني من بين الفرسان الذين شاركوا في هذه الفئة. محمد جبراني شارك 4 مرات وحصل من المرات الأربع على مركز خامس لحساب
ميديوم تور في هذا اليوم الأول من دورة السلام الدولية لفروسية قفز الحواجز. نستمر معكم متابعينا بتغطيتها. 29 ثانية 30 جزءا بالمئة من الثانية، زمن مهول يوحي بالكثير من العمل الشاق والجاد والاحترافي والرائع من الفارسة شام الأسد. على ظهر بومبا حققت هذا الزمن. غالي زيبق على ظهر سالستينا 30-35 جزءا، هو المركز الثاني. أما المركز الثالث فهو لليث علي، حل ثالثا لحساب ميديوم تور. ليث علي هيبر تشوف صان مجهوداته وكان ثالثا 31.7% جزءا من الثانية. 31.7% جزءا من الثانية لليث علي. همام شهاب كان رابعا على ظهر فالنسيا، كان رائعا كذلك على ظهر فالنسيا 31-27. محمد جبراني مع زازو 31-32، 5% جزء من الثانية بين شهاب وجبراني. يا إلهي على هذه الرياضة وروعتها. يستدعى البعض من القائمين على هذه الرياضة والمنظمين لهذه البطولة بالذات، يدعون الآن إلى منصة التتويج لتتويج خيرة فرسان ميديوم تور لهذا اليوم الأول من السلام الدولية لفروسية قفز الحواجز. يختلف الزمان والمكان واحد، نادي الشهيد باسل الأسد للرماية والفروسية في محيط عاصمة الزمان والمكان. شام الأسد فعلتها على ظهر بومبا. أقل من نصف دقيقة كانت كفيلة باجتياز كل ما هو أمامكم من حواجز بارتفاع 120 سنتيمترا. So now the officials are waiting for the riders in order to reward them. Such mesmerizing moments for those riders to get what they've really worked for. It's getting really nippy in here. Drizzling, yeah, you're right. بعض من قطرات المطر تتساقط الآن فوق تراب المرمح لتشاهد وتشهد كيف شام الأسد هي الأولى، غالي زيبق الثاني، ليث علي الثالث، همام شهاب الرابع، محمد جبراني الخامس. أقل من 3 ثواني بين الأول والخامس محمد. أقل من 3 ثواني. As I said. ليس بين الأول والثاني، إنما بين الأول والخامس. 29-30، 31-32 جزءا. يا للهول ويا للروعة. So it seemed to us that Sham wanted to participate for the second time just in order to compete herself as first record, and she was just interested in testing herself. كأنها تختبر نفسها للقادمات، تنافس نفسها كما أسلفت محمد. رائع جدا هذا الشعور.
To be honest with you, we noticed this in previous championships. We could see Aya Hamsho participating for the second time after hitting the first. Sham al-Assad, Bushra al-Assad. Also, I believe Mohamed Jubarani. تجد ترتيبهم موجود مرتين ضمن الخمسة الأوائل. ذات الفارس Al-Dughli as well, I believe. Went قتيبة. through the same Qutayba al-Dughli as well. Yeah, you're right. So having got the first one, they wanted to repeat in order to see تماما. whether they قتيبة can الدغلي متابعينا غطينا sort of أمام mount. عيونكم كيف كان قتيبة الدغلي هو البطل لدورة الجيش لفروسية قفز الحواجز بنسختها السادسة. أما السلام الثانية فلم تبح من أسرارها سوى منافستين إلى حد الآن، وعلى موعد نحن مع الثالثة وهي بيج تور. مبارك ونجدد التهاني لكل من حصد ما استحق. So now Sham al-Assad, everyone is being rewarded by one of the grand jury members. Congratulations, dear riders, and hopefully can make it in the big tour. So far we've covered the first two tours, the small, the medium, and we're looking forward to also covering the third one, the big tour. Best of luck. جولة الشرف لجوقة الشرف، جوقة الانتصار والتفوق والتغلب على كل من في حكمهم. فرسان متألقون بكل معنى الكلمة. ترى من سنشاهد منهم في فئة بيج تور؟ هذه كانت النتائج وهذه كانت المشاهد وهذا كان الاستحقاق وهذا كان المشهد الثاني يسدل عليه الستار الآن، ونترقب وإياكم فئة بيج تور. لا تذهبوا بعيدا، سنكون معكم لأمسيتنا هذه بقية.